اجوا عنا حاجة توما، مخرجة وفنانة بشتغل مع خليل جريج. فنان ومخرج سينمائي كمان. بنشتغل صرنا فترة بنشتغل إنه نحن نعرف عن حالنا أكثر كباحثين. يعني عندنا مواضيع بتهمنا اللي هي عندها علاقة بحياتنا اليومية بلبنان اليوم. يعني إنه كيف فينا شو علاقتنا بالصورة، كيف فينا نحكي قصتنا، كيف فينا نحكي سيرة معلقة بالواقع تبعنا. إنه أكيد من بعد ما عشنا الحروب الأهلية بلبنان هيدول أثرت مش بس بعلاقتنا بالصورة بس كمان بالطريقة اللي نحكي قصتنا. من هالواقع هون قدمنا عدة أعمال واشتغلنا مع الكوريتور حور القاسمي وغير المؤسسات عن هالعلاقة بالصورة وكيف تطورت بهالسنين. خليل، أنا ما درسنا فن أو سينما، بلشنا نشتغل بلبنان بآخر الثمانينات أوائل التسعينات بمدينة كنا عم نكتشف كمان فيها محلات ما كنا كتير نقدر نروح عليها، مثل وسط المدينة وكل الدمار يلي كان فيها، حتى إذا نحن كنا كمان عايشين بدمار. بلشنا نشتغل ونعمل أفلام وصور نتساءل على الوضع اللي نحن كنا عايشين فيه. واكيد نحن نهتم بالصوره، مش بس يعني نهتم كمان نعمل صوره للواحد يلي بيطلع على المشاهد كمان يشارك معنا بالسؤال. كان كثير من الاعمال يلي يعني عملناها ويلي رح نشوفها بهالمعرض هي تخلي الواحد بده كمان هو أو ياخد جزء من صورة أو ياخد مثلا صورة بريدية. بالنسبة لنا معرض مش بس محل نحط أعمالنا والناس تجي بتشوفهم، بس محل نوع من التجربة فيه، التجربة اللي بتخلينا نحن كمان نفكر مع الباقي وين الصورة اليوم، كيف نستعملها بالوقت الحاضر. حتى إذا في أعمال هون عملناها من 15 سنة أو 10 سنين، نحن يلي بيهمنا الحاضر، كل الأعمال يلي هون بتخاطب الحاضر. مهتمين أكثر بالتاريخ، يعني بكتابة التاريخ، كيف التاريخ بينكتب اليوم، وكيف الواحد بيرجع بيقرأ صورة، وكيف الصورة بمحل بتمثلنا أو ما بتمثلنا. نحن إذا عم نعمل صور وأفلام كمان، يعني بدنا نعمل صور تشبهنا أو صور بمحل تشبه الواقع اللي نحن عشناه وعم نعيشه، مش عم نورثها من الغرب أو من تفكير عنده علاقة الاستشراقي. يعني نحن لازم بمحل ننتج صورنا، مش نحن بس اثنيناتنا، بس إنه بالمنطقة هون. نحن نوع من التفكير تبعنا هو أكثر عن كيف فينا نطلع على بعض الواقع بطريقة مختلفة، يعني نغير طريقة اللي عم نطلع منها، تكون حتى هي بمحل وين المشاهد حيوقف ليطلع على صورة. تكون مثلا هالصورة إذا بتشوفيها من بعيد بتبين بيضة، ما في إلا أنت حتقربي حتبلشي تشوفي التفاصيل، حتشوفي بيروت، حتشوفي اشياء عم ترجع تظهر كأنه أشباح عم ترجع تظهر وعم تبين. هيدا المحل وين نحن بنوجد، وين نوقف كمشاهدين أو كمواطنين، هيدا المحل اللي بيهمنا.
لبنانيز روكت سوسايتي مشروع فني وفيلم مني بعد اكتشاف مشروع فضائي. هالمشروع فضائي كان بالستينات، خلق جامعة هاي غازيون بلبنان. مجموعة طلاب مع أستاذ الماثيماتيك منوب منوبيان بلشوا يعملوا صواريخ صغيرة، بعدين كبروا صواريخ وصار هيدا المشروع مشروع كتير جدي. مشروع كتير كان مهم للبنان بوقتها بالستينات، وشوي شوي توقف المشروع ونسى كليا، ما بقى في حدا بيتذكره بلبنان، يعني كتير قليل يعني الناس بتذكر. نحن بس شفنا هيدا المشروع حبينا نرجع نفتش على الصور، نرجع نعمل انترفيوز مع كل الناس اللي شاركت بالمشروع، وعملنا فيلم اسمه النادي اللبناني للصواريخ. وشوي شوي كمان عملنا كتير مشاريع فنية، يعني لقينا كتير صور وارشيف كتير حلوين. اكيد نحن بنفضل كل هول الاعمال الفنية، هي كمان بتفكر بالتاريخ بمحلات وين التاريخ منه محتفظ عليه، وين بركي ما احتفظنا بهيدي القصة، انه ما كنا نفكر حالنا معقول نحن نصير مهتمين بالفضاء. الأسطوانة الذهبية لها علاقة بكيف نحن نمثل حالنا وكيف نقبل الغير يمثلنا. بال 77 الأمريكان بعتوا أسطوانة ذهبية وبعتوهم بالفضاء، مثل رسالة سلام للحياة الإكسترا تيريتوريالز. يعني بهالأسطوانة حطوا أصوات صور من العالم، بس أكيد في كتير أصوات ما لهم علاقة بالمنطقة تبعيتنا، لهم علاقة أكثر بالويسترنز وهيك الغرب. نحن عملنا أسطوانة ذهبية مع الذكريات المشتركين تبع اللبنانيز، النادي اللبناني للصواريخ، وحفرنا هالأسطوانة وعملنا أصوات كمان موجودة بعالمنا ببلدنا بالمنطقة تبعيتنا. What I want from you is if I can send you this amount of money and put it in your account just for safekeeping, and in return you will get 25% of the total amount. I would appreciate if this whole thing stays a secret, just to preserve the safety of my sister and the security of my sister and my safety. Rumor of the World هو نحن بلشنا نجمع عدة سكامز وسبامز، يعني الاشياء الايميلات اللي عم تجونا اللي هي فيها هي كذبة بس ما وعم احتيال بس هدول الايميلات فعالين كثير، يعني انه كل سنة في اكثر من $1 مليار عم بيتحولوا. يعني همنا كثير بهول الرسائل، عادة الواحد بياخذهم وبيحطهم بزبالة الانترنت، يعني بالتراش. نحن خليناهم على فترة طويلة انه كانوا بمحل فيهم سرد كثير غريب، يعني بيشبه الافلام شوي. وكمان هيدا في مناطق يعني هن بيحطوا القصة بمناطق معينة ليخلوك تفكري انه هيدا الشيء معقول ولا تصدقيهم. هن بالنسبه لهم هالمناطق مناطق فيها احتيالات وكوربشن وهيك قصص، يعني انه مثلا بيقولوا انه هيدا خيه لاوتشالان او مرته لعرفات او اختها لطرابلسي، كل واحد هيك بياخذ يعني بدهم يخليك تصدقي. كل سنه بياخذوا الاحداث تبعت السنه، الاحداث، الحروب، المشاكل الاقتصاديه او البيئيه، كل هول وبيشتغلوا عليهم. لكن بالنسبه لنا كانت طريقه نرجع نكتب التاريخ بمحل. كتابه التاريخ شوي غريبه بس اللي عندها اثر على الناس.
اخترنا 200 ايميل من كل سنه بال 2008 وال 2010. جربنا نعطيهم جسد كمان واشتغلناهم كأنحاء بالحديد، وشفنا انه هالكتابة التاريخ اذا بنشوف من اي بلدان هن عم بيحكوا بيرسموا خريطة جديدة، وهيدول هن الجيومتري اوف سبيس. اذا بنطلع بنشوف ان 2008 و 2010 مختلفين كتير، يعني في مناطق اهم بالتخيل الفساد، وجاية هيدي من الاحداث اللي صارت بكل سنة. الشغل الجديد هو آخر فصل لهالمعرض له علاقة بالشعر. اليوم نحن عايشين بالمنطقة وبالعالم فترة صعبة، فترة بمحل فيها كتير ديسبير، هيك كآبة. وبهالفترة شعرنا شيء كتير مهم بالنسبة لنا إنه نحكي عن الشعر، وبركي طريقة اللي فينا نواجه الواقع تبعنا اليوم هو باستعمال واستخدام الشعر. شغلنا بالأفلام أو بالفن له علاقة كتير قوية بالآخر، له علاقة أكيد بالصورة، بالتساؤل عن الصورة، بس كمان بالعلاقة يلي فينا يعني نبنيها مع يلي عم يشاهد، ونحن يلي نتأمله إنه هيدي العلاقة تنبنى بأعمالنا وبالمعارض تبعنا. مش هيك كتير مهم بالنسبة لنا نعرض الأشغال ونتساءل كلنا سوا عن أي صورة نعملها اليوم، أي رواية فينا نخبرها، وكيف فينا نحكي ونمثل حالنا اليوم بالوقت الحاضر.